السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. كاينه une cliente اللي عندها une page واسمها Papillon Bleu، حنطاقيها لكم هنا لتحت، اللي حبت تعرفوا واش دير تدخل la page ديالها. بعثت لي هاد le modèle كيما راكم تشوفوا، c'est un mélange entre، فيه بزاف les colliers، فيه 12، فيه un ras de cou وفيه des colliers من تحت. حبت تخدم واحد كيما هذا mais يكون un peu différent parce que خيرت عقاش la couleur في ال blanc، خيرت لها un blanc cassé و même le motif، j'ai pas trouvé le même motif، لقيت لها un autre motif parce que ماشي دائما نلقاو السلعة اللي رانا نحوسو عليها. Enfin نسيو نقربو la cliente واش راهي حابه. Voilà، هذا هو ال motif اللي خيراتو وخدمت لها. شوفوا، انا قسمت لها هاد يعني هاد le collier هدايا en trois colliers. الاولاني خدمته لها ras de cou، ال deuxième كيف كيف ras de cou فيه le pendentif، وال troisième كان فيه des هكا des chaînes، هكا des fils رايحين، des fils رايح كيما المخبل. Voilà، كيما راكم تشوفوا فيه كلش 12 خيط. وزادت تاني معاه تاني un bracelet العقاش le même فيه 5 fils تاني، وزادت معاه تاني des boucles. Voilà، كيما راكم تشوفوا كيفاش خرج. وهنايا دوك نوريكم النتيجة النهائيه. شوفوا هاد le collier يبان كي تلبس، فهمتوني؟ Parce que على بالكم بلي ال fil de pêche يجي شوية يتعوج هكذا، ما يبانلكمش bien، بصح اللبسه تاعو تبان. انا سييت ال maximum كيفاش نبين الجمال ديالو، يعني الحمد لله هي عجبها و elle était satisfaite. هنا سييت حطيته هنايا باش يبان، ما باش est-ce que راه يبان لكم الجمال تاعو، parce que انا vraiment عجبني. وانتم قولوا لي رايكم كيفاه.